الحلقة ديال اليوم غادي تشوف واحد السيدة بغات تزوج راجلها لندى الحسين. انا موافقة عليها تكون دارتي وغنزوجها لراجلي ان شاء الله. وكيفاش راجلها بغى يتفق مع نزار. واحد الحاجة قال لي بعدا، قال لي نديرو لك شي خطه ولا شي حاجة باش نديرو ال buzz انا وياك. قلت له ودي، قلت لها على الانستغرام ديالي الا بغيت تصيفط لي. وغادي تعرفوا السبب الحقيقي علاش بغى يتزوج بندى. خوتي، ندى حسيت طلقات، غتطلق. ضد في القايده غيتا، ضد في المليون، ضد في نزار، ضد في المغاربة اللي كيضحكوا عليا، ضد في الناس كامل اللي كيضحكوا عليا. انا موافقة عليها تكون دارتي وغنزوجها لراجلي ان شاء الله باذن. شنو what the fuck؟ ضد العديان غادي نولي فضيحه. بنت ندى قابله تكون الاخت ديالي لينا ديالي وتكون الزوجة راجلي، ضد في الناس كاملين. دابا ما عليناش، نقولوا البنت غير كدوي مسكينه ما عرفاش كتقول. شوفوا بولحيه كاع اش يقول دابا. اش كتقول السي بولحيه؟ عقد الزواج اخوتي، باش ما نقولوش كنضحكوا عليكم. ويلي ويلي على الراجل اللي عاونا عليه يوقف مرته. كنتحداو اي واحد. المهم بنتنا ندى غندخلوها الحالة المدنية وحنا قابلين تكون اخت بنتي لينا خوتي. انا بنت ندى قابله تكون الاخت ديالي لينا ديالي وتكون الزوجة. إيه بشوية عليك الاخت، إيه بشوية عليك. شفتك داخله مزروبه ولا خايفة لا تسقي ناسي داكشي اللي حفظوك. جات راجلي، ضد في الناس كاملين. ولا ما كانتش بنتها في الحالة المدنيه، حنا موافقين نحطوها عندنا في الحالة المدنيه، ولا الحالة المدنية ديالها هي والزوج ديالي. وضد في الناس كاملين اللي كيقولوا راه كتطلق وكتزوج، حتى واحد ما كيطولش معاها. what the fuck الخوت، باش نجيكم نيشان عقلي انا تبلوكا في هاد اللحظه، انا صافي ما بقيتش قادر نفكر، انا صافي والله تهربتوا ليا بالرب. وراه نتوما حال واش تطولي معاه. انا ما نبيع لا كلوه لا ما كان عندي لا 40 مليون، ما غنتحر ما والو. حنا داكشي سنة الله ورسوله، داكشي بالاحترام كلشي. تبارك الله راك عارف سنة الله ورسوله ملي كتخطب وسط الفيديو من اليوتيوب. عالم الله تعالى. داكشي سنة الله ورسوله، داكشي بالاحترام كلشي. هاي على الاحترام، عرفتي باش فكرتني النقطة ديال الاحترام هادي، عرفتي دوك الجروبات ديال التعارف للزواج ولكن باحترام. انا موافقة عليها تكون دارتي وغنزوجها لراجلي ان شاء الله. ناري والله بزاف هاد الفيديو بالرب، اهرب ليا والله تهرب ليا. المهم الدراري، الا عجبكم الفيديو ما تنساش واحد like، واحد subscribe، وتخلي معاك واحد ال commentaire زوين. الا عجبك الفيديو تبارطاجي مع صحابك. نتلاقاو في الفيديو الجاي، يلا تهلاو الدراري، peace.